الله الله اكبر الله اكبر لله الحمد، الله اكبر الله اكبر، لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر لله الحمد، الله اكبر الله اكبر، لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر لله الحمد، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور انفسنا، ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا ومن سيئات اعمالنا. ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمد محمد عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي ساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم انك حميد مجيد، قال النبي صلى الله عليه وسلم: ارحم امتي بامتي ابو بكر واشدكم أم في امر الله عمر وأستقم حياء عثمان وأقضاكم علي وفاطمه سيده النساء أهل الجنه والحسن والحسين سيده شباب أهل الجنه محمد اسد الله واسد رسوله اللهم اغفر العباس. اللهم اغفر للعباس ولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا رضوان الله عنهم اجمعين الله الله في اصحابه لا تتخذهم غرضا من بعده ومن احبهم فبحب احبهم ومن ابغضهم فببغض ابغضهم وخير القرون خرني ثم الذين يلونكم ثم الذين يلونكم والسلطان ظل الله في الارض من اهان سلطان الله في الارض اهانه الله ربنا ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطانا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين عباد الله رحمكم الله إن الله يقوم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الحمد لله الله بقي المهربانيه